السلام عليكم شبابنا الطيبة، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعت وياكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو عن صرف رواتب الموظفين بتاريخ 29/10/2023. فاللي اتمنى من عندكم متابعة الفيديو للنهاية، ولا تنسى تضغط لايك للفيديو والاشتراك بالقناة على مود توصلك جديد الفيديوهات. حيث تم صرف رواتب الدوائر التالية التابعة لمحافظة نينوى: مديرية الطرق والجسور، مديرية التخطيط والمتابعة، دائرة العمل والتدريب المهني، الصحة والسلامة المهنية، المباني، الإسكان. كذلك سيتم صرف رواتب المتقاعدين والرعاية الاجتماعية. نهاية الأسبوع الحالي تم صرف رواتب وزارة الداخلية، الدفاع المدني بابل. رواتب الدوائر التابعة إلى وزارة الداخلية: حرس الحدود اللواء 15، مرور ديالى، وزارة الداخلية حرس الحدود اللواء السادس، وزارة الداخلية مديرية الأحوال المدنية والجوازات والإقامة، مديرية شؤون الأحوال المدنية، وزارة الداخلية الأحوال المدنية والجوازات والإقامة، مديرية شؤون مكتب معلومات المركزي، وزارة الداخلية حرس الحدود الرابع الأنبار، حرس الحدود المنطقة الثانية، حرس الحدود لواء المغاور، حرس الحدود لواء الرابع، حرس الحدود المنطقة الثانية، حرس الحدود المنطقة الأولى، شرطة الجمارك، حرس الحدود اللواء الثالث، حرس الحدود اللواء الخامس، حرس الحدود اللواء الثاني عشر، مرور المثنى، مرور الأنبار، مصرف الرافدين. كذلك تم صرف رواتب وزارة الداخلية قيادة قوات الشرطة الاتحادية. تم صرف رواتب وزارة الداخلية شرطة الطاقة. رواتب وزارة الداخلية قيادة شرطة محافظة بغداد، مديرية الأحوال المدنية والجوازات والإقامة، مديرية شؤون البطاقة الموحدة، مديرية الدفاع المدني بغداد الكرخ، وزارة الداخلية مرور الأنبار. كذلك تم صرف رواتب الدفاع المدني بابل، مديرية الأحوال المدنية والجوازات والإقامة، مديرية أحوال بغداد الرصافة، مديرية الأحوال المدنية والجوازات والإقامة بابل، مديرية الأحوال المدنية والجوازات والإقامة شؤون الجنسية، مرور المثنى، شرطة نينوى، شرطة الأنبار. رواتب مديرية زراعة نينوى، رواتب مديرية بلدية الموصل، رواتب الصحوات، رواتب مديرية بلدية الديوانية، رواتب وزارة الصناعة والمعادن، المصنع الصوفية. تم صرف رواتب الدوائر الأدنى التابعة لوزارة الصحة: دائرة صحة بغداد الرصافة، مدينة الإمامين الكاظميين الطبية، دائرة صحة بغداد الكرخ، قطاع أبو غريب، مستشفى الكرامة، مستشفى الطفل المركزي، مستشفى الكرخ العام، مستشفى أبو غريب، مستشفى المحمودية، مركز ابن البيطار، مستشفى أطفال الكاظمية، مستشفى الكرخ للولادة، مستشفى الحبيبية، مستشفى الصدر، قطاع المحمودية، مستشفى الشهيد محمد الباقر، قطاع العظمية، مستشفى أطفال العلوية، مركز ابن البيطار، قطاع الإعلام، مستشفى ابن سينا، قطاع الصدر، مستشفى أبو غريب، مستشفى الرشاد، مستشفى النعمان، مستشفى الصدر العام، مستشفى الكرامة التعليمي، مستشفى المحمودية العام، مستشفى الطارمية العام، مستشفى ابن القف، مستشفى النسائية والتوليد، مستشفى الهندية التعليمي، مستشفى الحسينية، مستشفى المدائن، مستشفى الواسطي، مستشفى اليرموك، قطاع الهندية، مستشفى العلوية للولادة، مستشفى العلوم العصبية، قطاع العامل، قطاع البلديات، مستشفى ابن النفيس، مستشفى ضاري الفياض، قطاع الرصافة، قطاع الطارمية، قطاع مستشفى الإمام علي، صحة واسط، مستشفى البتول، صحة واسط، قطاع الأول والثاني، مستشفى الكرامة، مستشفى الزهراء، مستشفى النعمانية، مستشفى الحي، قطاع النعمانية، قطاع الحي، مستشفى فيروز، قطاع العزيزية، مستشفى العزيزية طب الأسنان التخصصي، مركز تأهيل المعاقين، مستشفى الكوت النسائي، مستشفى الصويرة، قطاع العمارة الأول. تم صرف رواتب تربية المثنى وزارة الداخلية حرس الحدود اللواء التاسع، وزارة الداخلية حرس الحدود اللواء التاسع عشر، رواتب وزارة الداخلية حرس الحدود السواحل، موظفي الجمارك. تم صرف رواتب الشركة العامة للإسمنت العراقي معمل الإسمنت بابل، الشركة العامة للإسمنت العراقي معمل الإسمنت المثنى، أمانة بغداد، شركة ابن رشد العامة، مجلس محافظة واسط، مديرية بلدية الكوت، محافظة بغداد الإدارة العامة والمحلية، مديرية بلدية محافظة النجف، بلدية النجف، مديرية بلدية محافظة الذقار، مديرية بلدية الشطرة، مديرية مجاري محافظة ميسان، محافظة واسط، مؤسسة الشهداء، مديرية شهداء النجف، وزارة التجارة، الشركة العامة للأسواق المركزية، وزارة الزراعة، مديرية زراعة بغداد الرصافة، شركة ما بين النهرين العامة للبذور، وزارة الزراعة زراعة كربلاء، مديرية زراعة واسط، دائرة البيطرة، دائرة الغابات والتصحر. رواتب ما بابل، رواتب مديرية تربية الديوانية الملاك الجديد فقط، رواتب وزارة الداخلية وكالة الاستخبارات، مديرية زراعة بابل، مديرية الشباب والرياضة بابل، مديرية التخطيط والمتابعة بابل، الإسكان والمباني بابل، هيئة الحماية الاجتماعية بابل، دائرة العمل والتدريب المهني بابل، الصحة والسلامة المهنية.
كذلك تم صرف رواتب مدير تربية ديالى الملاك الجديد فقط. رواتب وزارة الصناعة والمعادن مصنع نسيج الديوانية. رواتب وزارة الصناعة والمعادن مصنع نسيج الحلة. رواتب مدير تربية ذي قار قسم تربية الإصلاح مصرف الرشيد. لهنا ينتهي وقت الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.